مساكم جميعا. الله على الرسم والشخصية، الله يجعل نهدى وجهي. ايش حالكم؟ مركم طيبين؟ يا سيدي سلمان، شعبك معك في أمن وأمان يا سيدي. ارحبوا، والله يسعد لي مساكم في الاستوديو مع النشامه. ارحب يا ابو مانع. زين لا تشخص، قال ربي قابلك. مرحبا ومسهلا، صحبتك. ارحب، واول مره واخر مره هشيل معك ولا تشوفك عيني. يلا مع السلامه. ارحب يا ابو راشد. مرحبا في ذمتي، ترحب بالمطر. ارحب يا ابو قاسم، مرحبا في ذمتي. يا ابو شنب، الله يبقيك جعلني في دواجيك يا صامل ويطول في عمرك وعمرك ما يقصر. يسعد الاوقات. جعلني في ذاك، ترقبوا الشيله ان شاء الله وروحوا صوب ساير وازعجوا، انا ترى ما صوبي شيء. يا حبيب قلبي، جعلني ايش؟ جعلني لا كشني. ايش؟ ايش؟ كشني. الله يجعلني في القحطان يا اخوي انت قعود ما اقدر. ما شاء الله تبارك الله. لا اله الا الله. حقه لا اله الا انا الله. احب قبيله القحطان يا اخي. ليه؟ الله يلعن اللي ما يحبهم. قسم بالله انهم من طليق شرواك. وشو ايش؟ من طليق. زين قولها زين. رجال انكفوا شرواك. شرواك الطيب. الله يسعدك، والله اني اغري هالقبيله يا جماعه. الله